طلبك أنك تسكن أنت فيه، لأن أرضي لن ترتاح، لن ترتاح إلا إذا أنت سكنت يا رب فيه. نطلبك بابا أن تسكن في أرضنا، أن تملأ الأرض مجدا، أن تبني لك عرش يا رب. نطلبك يا رب نبني لك مذابح في كل الأرض يا رب، في كل الحدود نبني لك مذابح حب يا سيد، في الشمال نبني لك مذبح.